الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم كلمة شهادة كلمة شهادة أشهد أن لا إله الله إله إلا الله إلا الله وحده وحده لا شريك لا شريك له له وأشهد أن وأشهد أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله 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 ورسول كلمة شهادة وكلمة كلمة شهادة أشهد أشهد أن أشهد الله أشهد أشهد أن الله كلمة شهادة كلمة شهادة أشهد الله خوتي وشيش last bar last bar كلمة شهادة كلمة شهادة أشهد أن لا إله خوتي أشهد أن لا إله أشهد أن الله الله إله إله إلا الله إلا الله وحده وحده لا شريك لا شريك له له وأشهد أن وأشهد أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله ورسوله